ورد حيدر علي وشفيد عالهامه، قلت اش عجب شو ما لابس عمامه. صحت اسم الله خير اسم الله ابوي شبيه، شفت دم بلحيته وترس هندامه. وباوع للحسن وحسين بس يبكون، والعباس يمشي وتعثر قدامه. شفت اصحاب ابوي مفرعه وحفاي مذهولين وتراكضوا قدامه. هذاك يقول له بشرنا الطبيب ايش قال، وهذا انترس ثار وشهر صمصامه. وعلي يتلفت، علي يتلفت مني شاهد الايتام، علي بهالحاله ويدور على الثامه. اخ ايش قد كبير الجرح قبل العيد، الما فاقد ابو ما يحس بالامه. اطعمت الاسير اليوم حتى القاتل يفكر باطعامه. شنو هالرحمه، شنو هاي العداله البيه؟ نعم هذا علي ومبدأه وإسلامه، هذا القاتل لو يسوي هيك وياه عنبر صاح الف هنيان خدامه.